دعونا نكتشف معا الأفكار الهامة والرئيسية لأكثر الكتب مبيعاً في العالم. استمع لملخص الكتاب في 20 دقيقة فقط. استمع لأكثر من 1000 محتوى صوتي. تصفح أكثر من 14 قسماً في مختلف المجالات، واختر المحتوى الذي يناسب اهتماماتك. احفظ المحتوى المفضل لك في مكتبتك الشخصية، واستمع له بالسرعة التي تفضلها أثناء ممارستك لنشاطاتك اليومية. حمل التطبيق وتعرف على المزيد. المحتوى، حيث تكمن المعرفة.